السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس بخير؟ وهنا جينا التتمة ديال الفيديوهات. كما قلت لكم ما بغيتش نخلي الفيديو طويل، قسمته هكا فيديوهات صغار باش الانسان يقدر يكون عنده الوقت يجلس ويشوف ويتعرف على بزاف د الحوايج. انسان ملي كيوصل دابا لشي مدينة ضروري ما خصو يمشي يكري، اما يريزيرفي في لوطيل او لا ياخذ شقه على حساب كل مستطاع ديال كل واحد. ولكن اللي ننصحكم به هو الانسان يريزيرفي قبل في لوطيل او لا يقلب على الكرا في هكا شقه او لا اللي قسم الله، لان كيكون الكرا غالي الصراحة. او لا يحاول يشوف الاحياء الشعبية، شوية كتكون شوية مرفوقه في الثمن. بالنسبة لهذه هي الشقة اللي كرينا كما كتشوفوا، الصراحة دايرة شوية الثمن وبزز ب 800 درهم هاد الشقة، ولكن الصراحة غزاله، مجهزة بكل شيء، l'ascenseur، بالماء سخون، بكل شيء متوفر فيها ونقيه وغزاله، وجات في المدينة قريبه للمعرض. الصراحة زوينة، واخا الثمن 800 درهم، ولكن الانسان لا بقى حتى لاخر لحظة يعني غيعول على راسو انه غادي يكري بواحد الثمن شوية طالع. هنا كما تتشوفوا انا راه صورت لكم ادق التفاصيل الدار، صورتها من كل ركنه صورتها لكم. كتعرفوا حنا النساء نبقاو ندقوا على ادق التفاصيل، هانتوما كما كتشوفوا. مهم انا نشارك معكم كل شيء، مادام كندير الفلوغات انا تنشارك معكم كل شيء. صافي هنايا هذه هي الدار، تبارك الله ما شاء الله غزاله. ضروري دابا دوك الناس اللي كي يكونوا مشاركين او تيديو، ضروري كيديو العمال ديالهم، ضروري كيديو اللي كيسهروا على داكشي، كيصايبوا كيرتبوا المنتجات، ضروري خصهم فين يسكنوا، ضروري فين يجلسوا. المهم هذه راه 800 درهم النهار، والناس يريزيرفيو في لوطيل، رغم ان حتى لوطيلات دابا تيوليو عامرين، كيولي ال plein ما كيبقاش الانسان يلقى فين غادي يجلس. راه تبارك الله عرفتي شنو كيجيو الزوار من مختلف الدول والمشاركين، راه يعني المدينة كيكون واحد الاكتظاظ وتيكون واحد بزاف هجوم على السكن وعلى لوطيلات. المهم من بعد ما وريتكم الدويره ان شاء الله غادي نمشيو، غادي المهم الانسان غادي يعتقد ياكل شوية، غيتسارى يضرب دويره في المدينة، نمشيو للمعرض. المهم انا كل حاجة غادي نوريكم شوية شوية منها. وما راه كاين بزاف، راه لا بغيت هاد الزيارة هادي لا بغيت ندير حتى 12 فيديو غادي نديرو وما نكملش الصراحة. كاين ما يتشاف وكاين ما يتصور وكاين بزاف الحوايج. ومن بعد غادي في العشية غادي نمشيو نديرو goûter، كاين واحد المخبزه تما قريبه للسكن، حدا السكن فين كرينا. الصراحة عندها داكشي غزال، زوين، تدير غير بساطة الحلويات، داكشي الحلو والمالح هذا. غادي تشوفوا واحد البريوات وعصير، هادوك راه ثلاثة ديال عصير l'avocat وثلاثة البريوات، راهم هادوك ب60 درهم. المهم انا نقول الاثمنه للناس باش يكونوا واجدين الا تمشاو لشي مدينة، كاين اللي غيتصدم، كاين اللي غيجي ثمن عادي، كاين اللي غيجي، ولكن انا غنشارك مع المتتبعين ديالي كلشي، وانا كنهضر بعفويه. ها انتم كما كتشوفوا هذا هو الشيء اللي قسم الله في الغداء. من بعد مشينا هنايا للمعرض. مهم كل مرة غادي نصور لكم بلاصة، كل مرة غنصور بلاصة، لان تبارك الله ما شاء الله راه كبير بزاف، كبير كبير تبارك الله ما شاء الله. صافي كان هذا هو الفيديو خفيف ظريف، نتمنى يعجبكم ونكون قافتكم بشي حاجة. تبارك الله عليكم، دمتم في رعاية الله.